السلام عليكم، معكم سارة في المطبخ. اليوم بدنا نعمل صينية البطاطا بحشوة اللحمة والخضار أو سوفلي البطاطا مع شوية تغييرات. طعم كتير طيب، الحشوة كتير لذيذة وبهاراتها طيبة، وكمان خلطة البطاطا اللي حنعملها حتخلي البطاطا ماسكة عنا وما تفرط بس بدنا نقطعها. وصفة جدا طيبة وكتير بنصحكم تجربوها، وإذا بتحبوا دايما تشوفوا الوصفات اللي عم نزلها والأفكار اللي ممكن تعملوها بالمطبخ تسهل عليكم تعملكم أكلات طيبة، ما عليكم إلا تشتركوا بالقناة وتضغطوا على زر الجرس ليوصلكم كل جديد. دوبت شوية زبدة على النار، نضيف عليهم بصلة مفرومة وبقليها حتى تدبل وتاخد لون. بس ياخد البصل لون عنا بدنا نضيف عليه 2 توم مهروس، بدنا نقليهم شوي مع البصل بس ما منطول عليهم كتير، ومن بعدها بنضيف اللحم. وهلأ بدنا نضيف نص كيلوغرام من اللحمة المفرومة، وهلأ على نار قوية بدنا نقلب اللحمة حتى تاخد عنا لون، ما ضروري تستوي بشكل كامل، حتاخد استواء مع باقي المكونات بعدين. بدي اضيف عليهم علبة ذرة وعلبة فطر، ضروري نكون مصفينهم منيح من المي، وما بدنا سوائل بالحشوة حتى ما تنزعلنا الوصفة. وللبهارات بدنا ملعقة صغيرة سبع بهارات، نص ملعقة صغيرة بابريكا، نص ملعقة صغيرة كاري، وربع ملعقة صغيرة فلفل أسود. النوع اللي ما متوفر عندكم فيكن تبدلوه بنوع تاني بترغبوه. منملح حسب الرغبة، ومنخلط كل المكونات ونتركها على النار لمدة 5 دقايق. وهيك صارت جاهزة عندي حشوة اللحم مثل ما شايفين ناشفة وما بقلبها سوائل، هيك بدنا اياها تكون. هلا منحطها على جنب ومنبلش بطبقة البطاطا. هون عندي 2 كيلوغرام من البطاطا أو 5 حبات كبار، منقشرهم منقطعهم ومنسلقهم بشكل كامل. لازم يصيروا كتير كتير طرايا، أبدا ما لازم يكون فيهم أي قسوة حتى ينهرسوا عنا بشكل منيح. وأنا البطاطا ملحتها هي وعم تنسلق، وهلأ بعد ما صفيتها هيدا شكلها مثل ما شايفين. البطاطا على الآخر مستوية عنا، ما بقلبها أي قساوة، ومنبلش نهرسها بأي أداة متوفرة عنا لهرس البطاطا. ويفضل دغري هي وسخنة حتى تكون سهلة معنا. منضلنا مكملين على نفس الطريقة حتى تنهرس عنا كل البطاطا وما يكون في عنا أي تكتلات فيها. وكمان بس بدنا نحط البطاطا بعد السلق لازم نصفيها منيح من المي، ما تضيفوا معها مي حتى ما تنزعلنا المقادير وتصير كتير رخوة عنا وتعذبنا. وهيدا شكلها النهائي، صارت جاهزة لنضيف عليها المكونات. عندي هون 2 بيض بالشوكة شوي منحركن حتى يصيروا بعدين سهل ينخلطوا مع البطاطا وما يعذبونا. وهلا عندي ربع كوب من الزبدة بحرارة الغرفة، لازم تكون لينة وما لازم تكون باردة. ملعقة كبيرة مليانة من الحليب البودرة، منملح حسب الرغبة، واخر شي منضيف البيض اللي حركناه على جنب. وهلأ بواسطة الملعقة بنخلط كل المكونات حتى يمتزجوا بشكل كامل. وبطبيعة الحال نحن لبين ما نكون صفينا البطاطا وهرسناها ونكون جهزنا باقي الأغراض بتكون أخدت لها شي دقيقة أو دقيقتين. البطاطا بتتفالى شوي صغيرة، فالبيض ما بينضاف دغري على البطاطا سخنة كتير، بتكون دفيت شوي، فهيك بيكون ممتاز. وهيدا القوام النهائي اللي بنوصله، لازم يكون هيك قوام ماسك على بعضه، مش كتير رخو ولا كتير ماسك، هيك بيكون ممتاز وبيتوزع معنا بسهولة. وانا هون ما استعملت حليب سائل لانه ما بدي اياها رخوة اكتر، بس حطينا حليب بودرة ليعطينا طعم طيب. وهلأ بصينية الفرن دهنتها شوية زبدة، فيكن زبدة فيكن سمنة اللي متوفر عندكم، المهم بدنا ندهنها حتى ما تلزق عنا وما تعذبنا. نقسم البطاطا أو خلطة البطاطا اللي عملناها لنصفين. أول نص بنعمله الطبقة الأولى بنوزعه بهيدا الشكل، والملعقة كمان إذا بدكن خلوها من ورا ممسوحة بالزيت النباتي، فبيصير البطاطا دغري بتتوزع عنا وما بتعذبنا، وهي إجمالها كمان ما بتعذب. بنوزعها بهيدا الشكل بتتوزع عنا بالتساوي. فوق البطاطا بدنا نحط حشوة اللحمة كلياتها، بالنص بدها تكون. ما تفكروا ابدا انه حشوة اللحمة هيك بهالكمية كتيرة، بالعكس انا ضايفة الخضار كمان تعطيها كمية اكبر. هيدا الطبق بده كمية حشوة منيحة لانه البطاطا طبقتين، فما بدنا اياها تكون ناشفة، بدنا يكون في حشوة طيبة جواتها. بعد ما وزعنا حشوة اللحمة والخضار، هلأ منضيف الطبقة الثانية من البطاطا بنفس الطريقة، بدنا نضيفها وبدنا نوزعها كمان. توزيعها كتير سهل، شوي شوي بالملعقة مثل ما شايفين.
منوزع على مهلنا وهي لحالها بتتملس بتاخد بأي جهة بدنا ناخدها. ولو شوي طلع لحمة لفوق بترجع دغري بتتغطى بسهولة مثل ما شايفين. ناخد من المحلات اللي حاسين فيها كتير بطاطا على المحلات اللي فيها أقل حتى يتوزع بشكل كامل بهيدا الشكل. وهلأ على فرن محمى على درجة حرارة 180 بالرف الوسط، النار من تحت لمدة 20 دقيقة حتى تنشف عنا البطاطا. وهلأ بعد ما طلعناها من الفرن مثل ما شايفين على الجناب أخدت لون عنا وصارت ماسكة على بعضها أكتر. هلأ أنا بحط الجبنة، ما بحطها قبل لأنه قبل إذا حطيتها حتاخد وقت كتير بالفرن وتدوب قبل وقتها وقبل ما تنشف عنا البطاطا بالشكل المطلوب. فهلأ منصير منحط الجبنة ومندوبها ومنحمرها على ريحتنا. وهي بالعادة بنحطلها كعك مطحون على الوجه، بس أنا ما عم حط لأنه تنشيفة البطاطا لحالها بتكفي، ما في داعي أي شي يكون ناشف من فوق. بالعكس الجبنة بتعوض وبتعطي قوام كتير حلو من فوق. فأنتوا حسب الرغبة، إذا كتير بتحبوا تحطوا كعك مطحون عليها أكيد فيكم تحطوا، وفيكم تستغنوا عنه مثل ما أنا عاملة. وهيدا شكلها بعد ما حمرنا الجبنة من فوق. بس حطيت الجبنة ورجعت فوتها على الفرن، النار مش من تحت بس من فوق كرمال ندوب ونحمر الجبنة. وهلأ منقطعها وبتصير جاهزة للتقديم. فعلا وصفة بتعملنا كمية منيحة للعيلة وللضيوف، ما بتاخد كتير وقت بالتحضير ومنا كتير متعبة، ما بدها جهد كبير، بتعطينا نتيجة كتير حلوة. هيدي القطعة مثل ما شايفين ماسكة معنا، منا فارطة، شكلها كتير حلو، طعمها كتير طيب وريحتها كمان رائعة. وهيك بنختم وصفتنا لليوم، إن شاء الله تكون عجبتكم، بتمنى تجربوها وتعطوني رأيكم فيها. صحتين وهنا.